براد، تعال بسرعة، اطلع اطلع. ايوه اطلع، ايوه. سمع، ارمي السيجارة، كنت افرط وجهك فرط. ارميها ارميها، تصور ببندوني. ليش ركبت وراه؟ خسارة اثنين نوار. والله اثنين نور فعلا، انك صادق. خمّا. يلا اطلع، بدي اوصلكم واروح العب فطبل انا. يلا. تمام، انا بدي سيجارة. يلا سمع اركب. انا بديش يا حبيبي، انا بديش ارجع ورا، انا مخاوي عليك. كسر السيارة ولا كسرتوها السيارة؟ راح كسرت. كسرتوها لك الباب، كسرتوه بده 400. اجى مختارك العافية. اجري. اسمع اجروا اجروا، اسمع اجروا. واحد اسمع، بصلوش هالكيب، بصلوش. وك لفت لفت ترى انخنق. ابو ريان افتح، سوى دبرها ابو ريان. ولك سمعة، ولك راح الولد، راح يا زلمة مالك. خليك خليك، راح تجروا يا سمعة يا زلمة. اطلع ورا خلص يلا. ها؟ ما تكرو ابو ريان، احكي مع سمعة، قل له اخي اطلع ورا دبرها. انزل له، انزل له، احكي انزل احكي معه، انزل اصلحهم، انزل. شو سمعة؟ خلص يا بدي خلص. دخلت دخل النص. لا. اذا بتمد ايدك بنزل بقطمك تقطم، اوعى تمد ايدك. هي تكبرش حالك، تكبرش الناس. خلص تمدش ايدك قلت لك صح؟ شو مالك ابو رعد؟ جبت وجع. سلامتك ابو رعد، اقرا اقرا عليه، اقرا عليه. الشيطان الرجيم، الرحمن الرحيم. سوزان. بسم الله الرحمن الرحيم. اسمع. الشيطان الرجيم، وكن الرحمن الرحيم، مالك الدين، إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، الصراط الذين أنعمت عليهم وكل ضالين. يا ساتر، شنو طلع؟ اخرج جني. بتضحك، راح تجرب بتضحك. اطلع ورا يلا. ولك الله يسمع بشرف دينك ما تذيكني. شو مالك؟ شو مالك ابو رائد حبيبي؟ سلامتك. ودينا على المستشفى. يا ساتر يا ساتر. جد والله. سمع خلص اطلعوا اطلعوا بسرعة شباب. بعدك. يلا بسرعة شباب. يلا يلا اطلعوا اطلعوا. بسرعة حساسية في شيء. حساسية؟ اه والله. معاه حساسية؟ بسرعة بسرعة يلا. يلا يلا سمعان. بسرعة. ولك راح الولد انقتل. يا الله فيش عنده حرقة. ولك راح الولد، راح الولد. ولك يلا. دكارة، منين جايب الدكارة؟ أخذت سيجارة صح؟ وأخذت 10 وسندويشتين توست وعصير. اطلع ورا. الزلمة حالف يمين يركب ورا. الأسود وين بتركبوا بالسوس؟ ورا صح؟ لا. ولوين؟ والكلاب وين تركب؟ اطلع ورا يلا. شو رايد؟ اجري. سلامتك. طيب سمع، هو اجره بتوجع، حلو، انت شو مالك بدك تركب قدام؟ انا مكلس. مكلس؟ ليش مكلس؟ بدخن. هيك طفيت السيجارة حبي. شمال. نعم. صح مش ايجي بتوجع. خذ هي هذه لك. شو هي؟ هذه لك. انت شوف. اها عرشاني، اطلع ورا ولا والله والقرآن بنزل لك، واذا بنزل لك تعرف شو بسوي فيك؟ تعرف شو بسوي فيك؟ زلمة تضلك عندك، زلمة زلمة. خلي. تعال. ايوه سقط. سلامتك ابو رايد. ضربني. ضربك؟ يا ضربي كعبه. ضربته؟ ضربني عداني. بجوز مش بالعمادة. لا والله في عمادة. ضربته؟ والله وداني والله. طب اسمع، خذ هاي 50 تاعت ابو الرعد واركب ورا. 50، 5 عشرات. يلا روح. منيح؟ يلا. هات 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 شوي، هات 50 شوي. ولك هات 50 شوي يا زلمة، ولك والله والله بنجلط، ضل عليه امسك. وشرف خواتي تعبت، بلش اللعب، هي بدنا نروح نلعب، خلص. يلا اركب، بدي اوصلكم واروح. إيه؟ ها؟ بدي اروح العب. ايوه. طب ماشي يلا اركب، خلص بدنا نروح، يلا. غلبتني. اركب بقول، اركب. ولك اركب، بجيب كلب مسعور هيك بخليه يخشك. اطلع. اطلع يا زلمة، دور يدورك. ولا يا كيف برد ينزل، لفته لفته. لفته كيف بده ينزل، كيف بس اجي بنزل. لفته. هاي نزل. فتح. كمان. امن امن امن. امن؟ شو بدي الحق امن انا؟ والله. يا ربي. الله عجز زهقني. زهقني. اخ. انا مشغل المزقان من وراك ومن السيارة الصفر سولار، zero zero سولار. هاتول شو 51 يا غوالي. هات ابو ريان يا حبي، السوس هات 50. هاي هم بده يعطوني وانت لا، ليش؟ معك ايش؟ والله ابو الرائد انت لو انخرجت برا ما بتمد ايدك وتعطيني. لا والله عادي. لا لا خليني في جيباتهم، خليني في جيباتهم كيف بدي يطلع ورا زي الكلب ابو السوس. يلا بالسوس حبي. ابو الرائد حكمني اليوم حكم يقعد قدام اسبوع، وعد والله العظيم حكم، قال لي بدي اقعد قدام اسبوع، قلت له موافق، اطلع ورا يلا خلص عشان ابو السوس. يلا حبي اخي ابو رائد. طب احكي مع سمعة بالمنيح، كلمتين حلوات، قل له يا اخي يا عمري انا بحبك، خليني بس اركب قدام مرة. يلا وسمحت يا اخي وسمحت بدي قل له الله يخلي لك امك ويطولك في عمرها. ربنا يخليك امك ويطول في عمرها يا رب. بدعي لمك، بدعي لمك. يلا احكي احكي براد، حاول حاول. وسمحت يا اخي بدي اقعد قدام بس هالمرة يا رب. ها يلا شوفك كيف بيرضى سمع شو مشترط. يلا بالسوس. شايف؟ اسلام. اسلام قدام اسود ملك اسلام والله. ايوه كفو راعد بس يركب كله خاوه. والله كفو بالسوس، والله كفو. شايف راعد كنت لك احكي معك كلمتين حلوات. كفو. الكلاب وين بتركب؟ لا لا انت تختفي. الكلاب وين بتركب؟ الكلاب اللي بساخه ورا والاسود قدام. اخ خال انت وجلب قدام اسود قدام. الكلاب اسود ورا. ابو ريان الاسود ورا؟ انا الاسود وين؟ اسود انا كلاب ورا. اللي اسود انا قدام انا. الجواسيس ورا. والاسود قدام. رخيص. ماشي يا ابو رعد، قلنا لك بلاش يرد ينزل هالكتاب ابو رعد، بدناش مشاكل خلاص. خلاص ماشي. الاسود وين تركب؟ قدام. والكلاب؟ ورا. صح يا كلب يا كلب يا كلب. اركب بجيلك بفجرك. انزل انزل انزل. انزل له؟ والله مالي دخل، انا اصلا اذا بنزل له بخرب المحتوى، انا بديش نضل متكاتلين اصلا. اعوذ بالله الشيطان الرجيم. شو في؟ يلا سد الباب بدنا نروح. شو لا؟ سد الباب سمع يلا. اجن نسوانها كيف بنعرفش نصور، يلا سد خلصني. شو عادي؟ والله جينا جينا. اجن نسوانها كيف بنقدرش نصورهن. لا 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 ما اتقروا. طب احمك انت توجهك. شو اسوي؟ احمك. لا والله ماني حمكان. صب شاي. اقول لك انزل له حلفت. انزل له؟ سمع سد الباب حبيبي خلص يلا. يلا كله كله للجماعة كلهم bye، يلا bye bye جماعة. كله سمع bye. تحياتي. سمع كلهم bye. ايه؟ الله مخضره خدر. خدر. طب نسألك شو واحد سؤال بجاوب صح بركب ورا. يلا 6 زائد 1. 6 زائد 1 7. اركب ورا. انا قلت اللي بجاوب بركب ورا. ليه؟ اللي بجاوب صح بركب ورا، اركب ورا. طب بلش من عندهم. طب ماشي. لا لا انا. 5 زائد 1 بريان. 2. صح. 6 زائد 1. صح. 400 زائد 950. 455. Bye.